قالت لي ما ديريش الملمه، يدوروا عليك بعد الفايده ويقلبوا عليك المايده. قالتها لي ما تحكيش سرك، يستغلوه وتولي حكايه على كاس قهوه فوق المايده. قالتها لي قالت لي الوحدانيه صعيبه بصح تلقي راحتك والفايده. قالت لي الا بغيتي تشكي يا بنتي الشكوى لربي سبحانه. وكما نقولوا يا البنات، الشكوى لغير الله مذلة. الانسان ينحي على قلبه ويهضر عند ناس تاع كونفيونس ويدير الخير ولجاست الملاح في الناس اللي فيهم الخير. امس الخير صحاباتي حباباتي خواتاتي وبناتي، واش راكم؟ واش حوالكم؟ ان شاء الله كامل تكونوا طيبات وتكونوا في احسن حال يا رب العالمين. اللي راهي صايمه هذه الايام نقولها تقبل الله منا ومنكم صالح الاعمال، ربي يتقبل عليكم يا صحاباتي، ما تنسوناش بالدعاء. كما راكم تشوفوا جيتكم شويه روتار من ناحيه لي فيديو، الله غالب. ساعات نفتح لي لايف يا صحاباتي، وهذا اليومين ولا غير راني شويه مضروره، يعني اللهم لك الحمد. هذا هما الابتلاءات اللي بغيناهم يا صحاباتي باه ننالوا منهم الثواب. نهار الجمعة كنت خرجت يا البنات ورا الظهر وكنت شاركتكم بمقتطفات، وكانت قالت لي أخت أم هيثم كون غير صورتي لنا كي قعدتوا، وقلت لها صورت يا صاحبتي بصح الفيديو كان حيجي طويل بزاف. هيا فضلت اني ندير لكم مقتطفات من الحويجات اللي ديتهم. شوفوا يا صحاباتي ما كلفت روحي ما والو، اني قدام من خطره ندير خرجات هكا انا وعائلتي، وكنت مبارطاجي معكم في لي فيديو. صافي اللي قديمه في لاشين راهي على بالها وشافت طريقتي وشافت واش نخرج معايا. اما المشتركات اللي دخلوا جدد نقول لهم يا صحاباتي شوفوا اختكم ام هيثم واش تدي. ليسونسيال كي وصل الوقت تاع القوتيه البنات، حنا كنا خرجنا العشيه، كي وصل الوقت تاع القوتيه صحاباتي كان الزوج تاعي ديما بينا الطوموبيل، جبدنا شويه على الغاشي خاطر معاه ولادتي، على بالكم بلي ولاد صغار يا صحاباتي يسيحوا ويفسدوا ويهرجوا، صافي ما تصلحش قدام العباد. المهم مادام رانا في عطيل رانا في فضاء، واش نقول لكم، جبدنا هكا شويه على العباد وحطيت الحويجات اللي ديتهم كيما كنتو تشوفوا. كنت قليت شويه تاع لي فريت، هذا ما كان ما شكشوكه يا صحباتي. انا راهي ديما عندي في البورطمونجي داخل الفريجيدار، سواء هي ولا الحميص. طيبت التاي كان جاب لي الحق تاع ربي، الكاوكاو ثاني كان جاب، المسكوته اللي كنت معولتها لصارت نهايه الاسبوع كتب ربي وديتها معايا، زدت شويه من الكاطو تاع العيد، وهذا ما كان. هذوك 3 دقيقه قلت لكم في الفيديو السابقه بلي كان جاب لهم شويه سقايط كنت ديتو معايا. المهم كلينا لي ساندويتش، كنت اخرين درت لهم لا اله الا محمد رسول الله كاشيرو فرماج، واخرين درت شكشوكه والفريت. والله يا البنات غير الزوج تاعي قال لي لو كان غير كي جبتي بالزايد. انا قلت قاعد كلا الشخشوخه خلاص، بصح كي خرجنا برا شتو الجو تاع برا يا البنات يجوع، الهوا هذاك وذيك تبغي تاكلي. المهم كانت هذه الخرجه، وكان هذا هو حوايجنا حاجه بو خفيف، هذا ما كان. كي جينا نايضين يا صحباتي ديباراسيت كلش، ما خليت حتى حاجه ورايا، ما مكاش ما خلينا مخلفات هكا. كنت اكرمكم الله درت هذيك الساكه نوار ساشي هذيك الصغيره تاع اللي لميت فيها الفضلات الحوايج اللي بقاو. كيما راكم تشوفوا كنت ديت الطفل الصغير تاعي البيبي تاعي، كنت ديت له اكرمكم الله الحفاضات، وديت له لانجات اونكات. صافي نبغي نبدلو، فعلا كنت بدلت له. انا بني صغير يا صحاباتي يمشي بالزاوره وكنت ديتها له ولا غير رقد في هذاك الطابي. وكيما ديما نقول لك يا صاحبتي مش مهم واش تحطي، المهم في اللمه وفي الذكرى، يعني في الحاجه اللي تبقى لك في لا ميموار. هنايا هذا الروتين تاع نهار السبت يا صاحبتي، كان الزوج تاعي جاب لي شويه مشتريات من الخضره، واش نقول لكم، حق تاع ربي يعني كان جاب لي كلش. الثوم هذه جديده الله يبارك، الخضره كامل ما شاء الله. وش هو كنت وصيته من قبل على الفول وعلى الخرشف، كان جاب لي الفول والخرشف اللي نشتي نموت عليه كان ساعه ما جابهوليش. المهم كانت هذه هي مشترياتي تاع الخضره يا صحباتي. لي بري قال لي حاجه غاليه وحاجه مويا، المهم نشريو قدرنا يا صحباتي. انا مانيش من ستيل اللي نجيب بزوج كيلو ولا بثلاثة كيلو، دي فوا نقول يجيب لي برطل بصح هو اللي ما يبغيش. على بالك موش ديما نطيبو بالخضره، والخضره فراجيل يا صحباتي، مهما تحافظي عليها مهما ديري لها لي زاستيوس، مهما يكون الفريجيدار تاعك مليح، شوفي لو كان طول تفسد. هنا يا صحباتي بعد ما كنت براسيتهم كنت جبت شي اللي راح ننصب به الغداء. قصيت شوي بصلة، زدت لها شوي زرودية وطماطم وجريوات، وراح نقاشيهم أكلها مع بعضهم. على بالك ما ياكلوليش الجريوات وثاني زرودية مش الكل ياكلوها، صافي لازم نكلحهم. قاشيت كل شي في الروبو. شوفوا يا صحباتي حتى نولاو ما
هكا ننصب بيهم لاصوب كيما نقولوا حنا المرقع تختار تلبى تو سويت وميم طون راهم كيما نقولوا حنا ياكلوا الخضره يديو الفايده وزيد بزياده ما يفيقوش واش درت واش ما درتش. هذه الطريقه راني ديما نعتمدها كي تكون عندي الخضره هكا نبروفيتي الخضره تاعي ما تفسدليش وميم طون وليداتي كيما نقولوا حنايا يديو شي من لي فيتامين هذوك. حطيت البرمه تاعي الكوكوطه تاعي تقلى نقصت لها النار قلت لكم حطيتها تقلى من هيت درت لها شويه زيت والتوابل اكيد وهنايا البنات راني جيت نقص الفول تاعي بعد ما كنت شللته واش نقول لكم فوق 3 مرات ودرت له قطيرات تاع الخل وجيت هنايا نقصو انا الحبات اللي يكونوا صغار راني نخليهم بشكلهم الطبيعي بصح الحبات اللي يكونوا شويه كبار يا البنات راني كلها نقصهم على 2 ولا على 3 درتهم انا في كاسرونه يغليو وزدت لهم هذيك قدر مغرف كيما نقولوا حنا الرشه تاع الخل تحافظ على اللون تاعو يا البنات ما يكحالش نهائيا كي يكون يغلي ساعه ساعه نطلع عليه كش ما نحاولوا القشور هذو نحيهم يعني نحي غير الخشين واللي بقاو لاصقين ولا رقاق هاني نخليهم على بالك هاد القشور يا صحاباتي راهم شويه يديروا الحريق في الاستوما وكي عاد طاروا يتسمع فيها بلي راهم خشان ماهمش حيطيبولك. المهم انا هذه الطريقه اللي نعتمدها وكاين ثاني اللي يشتيو يفوروه كاين اللي يديروه ملح وبنين البنات انا كي يكون هكا الموسم تاع الخضر سورتو هذا الخضر اللي فيهم الفايده قصدي خضروات موش ديسير نحاول نقول للزوج تاعي يجيب لي نطيب بهم قدر المستطاع في اي حاجه ندخل الخضره هذيك كيما نقولوا احنا في الغداء ولا في العشاء لولادي على الاقل يا البنات الانسان ياكل حاجه صحيه ومام الكور تاع الولاد في هذا لاج هكا تاع النمو مليحت لهم الخضره يا البنات. هنايا كنت جيت مسحت لي ليمون تاعي هذا كيما راكم تشوفوا كنت مسحت بهذاك كلين واش نقول لكم البنات اللي كانوا معايا اليوم في اللايف راني كنت نقول لهم باللي راهو منتوج والله العظيم غير ما شاء الله يا البنات صدقوني ما كنتش درت البرودوي تاع الدسم يعني وكي درت كلين هذا شوفوا يا البنات هنايا شوفوا باليدين بزاف تدسم هذيك البلاصه دوك تشوفوا بعينكم كيفاش الماء تاعو ولا طل شوفوا يا البنات تبدلت لا كولير تاعو الماء هذاك تعرفوا ولا لا كولير تاعو باج ولا مارون يعني نحالي هذوك الدسومات انا الاليمون تاعي يا صحاباتي راهو فوق البوطاجي مادام ما عنديش لاوط اوتوماتيكمون يطلع لي هذاك البخار يطلع لي هذاك الاخر المهم مسحته واش نقولكم خرج يا البنات يشعل الشعيل وكما قلت لكم يا صحاباتي هذا ما هو اشهار ما والو قناتي مازالت صغيره مانيش تاع اشهارات ان شاء الله نولي ندير اشهارات قلت لكم بغيت برك نتقاسم معاكم تسمى الحاجه اللي نفعتني اون كان لقيتو يا صحاباتي والبري تاعو راهو في متناول الجميع ماهوش غالي خلاص تبان لي غالي يوصل 50,000 اللي كبير على هذه القرعه تاعي هذه تاعي راهي حجم متوسط والله العظيم غير نسيت البري تاعها كنت شريتها قبل رمضان. المهم رجعوا برك لي فيديو تاعي دوك تلقاوني درت لها طول عنوان كبير وصوره كبيره فما راني قلت كدا العنوان تاعها زدت يا صحباتي مسحت بها الفريجيدار نقول لك فما تشوكيت هنا راهم تخلفوا المقاطع انا في الدار كيفاش خدمت مسحت الفريجيدار ومن بعد مسحت الاليمون تاعي اول ما خرج لي الماء صفر صح تاع ربي هنا في الفريجيدار كنت حنمسح غير بو خفيف وليت نحيت هذوك لي موتيف اللي راكم تشوفوا فيهم معلقين وكاين شويه اكرمكم الله سميوا لي النقاط هذاك تاع الذبان عليها تولات الفريجيدار البارح في الليل كي دخلت شعلت الضوء نشوف الذبان مداير في مالاشان هيا مال اليوم تعرفي نظفت الفريجيدار تاعي كامل مام لي زيتاجير كنت عقبت لهم ما نكذبش عليكم انا مدير هذاك البلاستيك نحيته مسحت الزجاج تريت الفريجيدار تاعي المهم اليوم توليت بالكوزينه واش نقول لكم كي مسحت هكاك لي ليمون هذاك كنت ساعه خرجت الحق دار بيض المقتطفات تاع نهار اليوم كي جيت يا البنات واش نقول لكم توليت عند الداقه لقيتها حمراء بالغبابر ما نحكي لكمش على بالي كامل راكم تعانيوا من الغبابر كيما انايا هاي اليوم قلت لها والله ما نطلقك اليوم دالتك بديت تشوفوا بالزجاج تاع بالكاروات يعني درت الماء ودرت الايزيس والجافيل وغسلتها واش نقول لكم بردت فيها قلبي. المهم انا نعس الوقت اللي ما يكونش فيه الناس يا صحباتي دي فوا نغسل الجوايه 8 ودرجين 8 وربع صافي نضمن باللي جماعه 8 دخلوا يقراو ما رجال اللي داولاتهم مثلا ورجعوا ولا راحوا للخدمه المهم وقت 8 ل 8 ونص ما يكون حتى واحد بصح اليوم غسلت يا صحباتي الجوايه الواحدة ونص قبل ما نفتح معكم اللايف
كنت ديجا غسلت، كان الكالم يعني جمعت الوحدة والوحدة ونص وكلها دخلوا راحوا يقراو، ما كانش غير شي كبير. شوفوا يا البنات كيفاش كانت الدنيا حمراء، هاكاني نحيت شويه الخشين. المهم واش نقولكم، دي فوا كي نحط لي بلونت تاعي هذوك هنايا ونشربهم، يعني نسقيهم بالماء يطلقوا مام حتى هما من التراب تاعهم. وشوفوا كانت دارت لي هذيك سيكاتريس تاع البو تاع النبته هذيك، تعرفوا ما بغاش يتنحى. المهم قلت لكم مع واحد السخانه في نهار اليوم يا صحباتي، مليح غير الماء والتزرزيق هذا ما كان. اليوم نحيت الحوايج الخشان من الكوزينه هكاك، ومازالت لي فيها الخدمه، مازال الباب تاع البالكون، مازال الباب تاع الدخله من هي تاع الكولوار، مازال تحت البوطاجي الكويزينيير مام هي نهبطها من تحت، راهي نقولكم كارثه. خشتو يا البنات الكويزينيير كي تكون اونكاستري ولا الفريجيدار تولي تذرح. المهم هنا كيما راكم تشوفوا ما حملتش رجليا كانوا تنفخوا. حاشاكم خاطر ما خرجت. هيا نحيت عليا البشماق لهيت وبديت تعرفوا هذاك الماء اللي كان يسيح كل زدت عليه شويه ايزيس وشويه جافيل، حكيت الارض طول بالبيان حتى ولات ميشه كيما نقولوا حنا مدسمه. ولا هذيك الساعه زدت كوبايه الماء صافي شللتها ووجبت بالفروطوار كيما راكم تشوفوا. المهم اليوم كوزينتي واش نقول لكم تدخلوا ريحه الجافيل. خير البنات جربتوا كي تغسلوا التيق ولا البيبان وتضرب سميولي ريحه الحطب. واش نقول لكم واحد الريحه في الكوزينه اليوم العشيه هذه، الدنيا نظيفه، كل شيء مغسول، كل شيء مسقم، كل شيء في بلاصتو. اللهم لك الحمد. الانسان نقول لكم يحافظ على صحته برك باش اوموا كي تكون الدنيا هكا كيما دوك حالة مثلا الصيف ولا الربيع تكون الدنيا صاحيه موش البرد ولا هذاك يقدر ينوض يخدم. بصح كي طيحي صحتك ولا تهلكي صحتك كل يوم الشغل، كي يكون الجو كيما هكا مليح وتبغي تخدمي ما تقدريش. هنا بعد ما شيحت شوفوا الدنيا نظيفه نظيفه ريحه الجبل. واش نقولكم فرحت اليوم والله العظيم. صح الغلبه غلبت كيما نقولوا، بصح فرحت ما عندي ما نقولكم. كان هذا هو الغدا تاع هذيك النهار، كنت درت لكم لقطات برك كيما نقولوا حنايا باه يجيكم الفيديو مريقل. ما بغيتش ندير لكم كيفاه نصبت وكيفاه وجدت الغدا تسويت، قلت خلينا نسيباري كيما نقولوا حنايا بالطاقه الايجابيه بالتزرزيق هكا باش يجيكم المونتاج تاع الفيديو مريقل. كنت غليت البيطراف تاعي، السلطه درتها بهذه الطريقه، قصيت شويه دلاع والمرقه تاع الفول. شوفوا يا البنات تبقى لاكولار تاعها هي ما تروح ما تجي. مام الفول شوفوا يا البنات لاكولار تاعو يقعد كيما راهو. كيما قلت لكم ما كنتش درت طماطم تاع الباط، كنت درت غير طماطم تاع الحب، جات بنينه ما شاء الله شهيتكم في الجنه. هذه المقتطفات تاع نهار السبت يا صحباتي كي كنت حنروح لها زوجتي، كنت لحقت ربي وجدت لها من كل نوع. لما كنتش حطيت تاع المثلث هذاك اللي فيه تاع الورده ومازال ما جبتش المقروض، درت لها باطا حتى هي كيما نديروها تاع الباتيسري. انا ما كنتش رحت لها في العيد ما كتبش ربي. كنا قلت للزوج تاعي قال لي خلي نروح انا برك، قلت له لا لا حتى حنا نروحو نطلعوا عليها مره كبيره. مام الولاد الصغار كانوا توحشوها. كنا رحنا كدا خطرة عند ماسمي يقولوا لي دينا عندنا هنا، هو اللي رحنا عندها. رحنا على العشيه ما طولناش مع العشيه خلاص. درت لكم غير مقتطفات برك يعني ما صورتش الداخل، لتينا مع الشياخه مع الهرجه تعرفوا. وحنايا كان خلصنا دقيق يا صحباتي كنا شرينا. هيا جيت هنايا نعت لكم شكاره تاع دقيق اللي شريناها جديده، هذه تابعتنا لا مارك دي هي. واش نقول لكم ساعات تجي مليحه ساعات تجي تصلح الكلش ساعات تجي مكان. المهم مالفه نحلها يا صحباتي تسنسر على الكيف. الخطره هذه ضربت منها ما بغاتش زعما قلت نصور نعت لكم الطريقه تاعي كيف نسنسرها. انا بعد كنت شويه مزروبه ما درتش معها العقل، هيا وليت نطلع بالمقص حل حل حل. وليت حليتها وتهنيت. انا نعت لكم في السميد يعني رطب مليح ماهوش حرش ولا هوا كيما راكم تشوفوا فيه، يعني مع الاضاءه زاد ضوى شويه بصح لاكولار تاعو الحق تاع ربي مليحه. جيت انا يا صحباتي راح ندير الرخصاص، كانت اخت قالت لي احنا ما نعرفوش واش هو الرخصاص هذا هما ما يستعملوهاش. المهم يا صاحبتي هذه الطريقه السامبل اللي يستعملوها الناس كامل في الرخصاص كيما راكم تشوفوا. نحطوا السميد تاعنا نديروا له الملح ونديروا له الزيت وندير له الجلانيه. انا راني ما نديرش يا البنات الخميره نهائيا، لا تاع الكسره لا تاع الكاطو لا حتى حاجه، ولا غير تجي على الكيف يا البنات تجي مبسه مقرمشه تهبل ومن بعد ثاني تولي طريه يعني ما تيبسليش نهائيا. انا طابونه كنت ما دخلتهاش طيبت في البركه ولحقت على ربي خاطر مش درتها كيما نقولوا حنا بسستها مليح على بالي الدنيا كامل تولي تخاخن. ثقبتها بالفرشيطه كيما راكم تشوفوا وطيبتها. شوفوا يا البنات اللي نلوزها
نقرصها، ما نقرصهمش الكل مع بعضهم ولا نلوزهم الكل مع بعضهم. انا هذه الطريقه اللي نديرها. شوفوا اللي نجي نطيبها باه نكركبها ومن بعد نحلها بالقنوط ولا نحلها بيدي. هذه القرصه الاولى هيك فيها طابت حمرة ما شاء الله. هنايا راح نقسمها معكم. كانت بقات لي شويه من المرقه تاع الغداء للعشاء، وكنا جبنا هذيك الياغورت شويه فرماج. الشكشوكه ثاني كانت عندي والدلاع، وكان هذا هو عشانا. نعمه كريم اللهم اديمها نعمه واحفظها من الزوال. شوفوا يا البنات راني نقص فيها قدامكم، شوفوا بعينكم، شوفوا ما نرققهاش خلاص وما نديرهاش خشينه، نديرها بين البينين باش تجي مويه. هذا هو الرخصاص يا صحباتي، يجي مبسس وبنين تقول قاطو والله العظيم. هذوك الحبات تاع الججلانيه يا صحباتي غير يطرطقوا بين سنينه، خاصه كعاد سميولي مقليين محمصين. شوفوا السمك تاعها طايبه حميمره. انا لحقت ربي ما نشتيش نحمرها بزاف، قلت لك جات تهبل ولا تقول قاطو. انا لحقت ربي عجبتني المرقه تاع الخضره، كنت كليت منها مليح في الغداء. ميم العشاء الثاني كليت منها الطول مليح، الزروديه والفول مع الرخصاص جات تهبل. كان هذا هو عشاء عائله بسيطه جزائريه. نعمة كريم اللهم لك الحمد. بهذا التصاور يا صحباتي نكون وصلنا لنهاية الفيديو. واش نقول لكم، استمتعت معكم ان شاء الله انتم ثاني تكونوا استمتعتوا بهذا الفيديو. ما تنسونيش بالجيم تاعكم في اول مشاهده، اللي مازال ما دارتوش نقول كثير يا حبيبتي دركا، وما تبخلوش عليا بلي كومونتير، على الاقل 2 3 تاع لي كومونتير. خليت لكم الصحه والهنا، بقاو على خير ونتلاقاو بربي ان شاء الله في الفيديو الجاي. اللي ما راهيش تلتحق بينا في لايف نقول لكم مرحبا بكم ثاني في البث المباشر.